لو بتعملي البسبوسة وبتنشف منِّك شوفي الطريقة دي، بسبوسة طرية مرمّلة ولونها تحفة. يالّا نبدأ. بالنسبة لشربات البسبوسة أهم حاجة يكون سخن وإحنا بنسقي بيه البسبوسة. هاحتاج كوباية ونص من السكر وكوبايتين من المَيّة، هارفعهم على نار عالية ولمّا يغلي هانزل عليها بعصرة نُص ليمونة، ومش هاقرّب خالص من الشربات بأي معلقة لحد بعد 5 دقايق لمّا السكر يدوب، هاقلّبه وأطفي النار وأشيله من على النار. كده الشربات جاهز معايا هاسيبه يبرد. للبسبوسة هاحتاج نُص كيلو من دقيق السميد سايب، وكمان 2 ظرف فانيليا، هاحتاج كمان كوباية إلا ربع سمنة، وكوباية إلا ربع سكر، وكمان كوباية من اللبن الدافي. هاحط الفانيليا على دقيق السميد وأقلبهم كويس مع بعض. أحط السمنة وأقلب كويس، عايزة تدسيها بإيدك تمام، مش عايزة ممكن بالمعلقة عادي جدًا. هاقلّب السميد كلّه أخلّيه يتغلّف بالسمنة، وتركّزي جدًا إن أنتِ قلّبتيها كويس أوي، بالشكل ده كده. قلّبتها كويس وهاسيبها بقى على جنب عشان نعمل المكونات السايلة. على نار وسط هاحط السكر كلّه واسيبه بقى على النار لحد ما يتكرمل، مش هاقرّب منّه خالص إلا لمّا يتكرمل زي ما أنتم شايفين كده، وبعدها هابدأ إن أنا أقلّب السكر من برّه لجوّه. خلّوا على طول إيديكم في السكر كده، ما تسيبوهوش وتروحوا تعملوا حاجة تانية عشان ممكن يتحرق بسرعة. وأول ما كل السكر يدوب بالشكل ده كده، هاضيف عليه بقى اللبن وهانزّله على 3 مرات مش مرة واحدة عشان بيبدأ إنه يغلي، وتخلّي بالكم عشان هيطلّع بخار سخن جدًا، فالأفضل إن أنتم تقلّبوا بحاجة إيديها طويلة زي الإسباتيولا كده. وأول ما هاحط اللبن يفضّل إنه يكون دافي عشان ما يجمدش أول ما ينزل على السكر ما يجمدش يعني. بس حتى لو اتجمد معاكِ ما تقلقيش، هو مع الحرارة هيدوب على طول. كده أنا ضِفت اللبن كلّه، وهاقلّب بقى كويس لحد ما كلّه يختلط مع بعض. وأول ما كلّه يختلط مع بعض بالشكل ده كده، هارفعه من على النار وأحطه في بولة عشان لحد ما يبرد يعني، مش لازم يبرد أوي ممكن لحد ما يبقى دافي. وبعد كده هاضيفه على دقيق السميد وأقلّبه كلّه كويس وأغلّفه بالسكر لحد ما يبقى بالشكل ده. وما تقلّبوش فيه كتير، هو أول ما يتغلّف كلّه بالسكر اللي كرملناه هنشيله على طول ونحطه بقى في الصينية. أنا استخدمت صينية مقاس 30 سنتي. حطيت دقيق السميد وهافرده كويس في الصينية، وتساووا كده الوش لحد ما تقدروا يعني سووه أحسن. وهادخّله الفرن على درجة حرارة 180 في الرف اللي في الوسط. أول ما خرجت هاشرّبها على طول بالشربات، وبصوا كده ما شاء الله شربت الشربات على طول. وهاضيف برضه الباقي لحد ما تتشرب كل الشربات. وإزاي تعرفوا إن هي مش محتاجة تاني؟ هتفضلوا تدوسوا عليها كده، هتحسوا إن هي لسه فيها شربات تحت الوش، فيبقى كده تمام. هنغطيها ونسيبها تبرد تمامًا، وبعد كده أمّا تبرد تقطّعوها وبألف هنا. أنا الصراحة ما استنيتش عليها، بس هي تمام أوي ومضبوطة. جرّبوها وقولوا لي رأيكم، وقولوا لي في التعليقات عايزين إيه الفيديو الجاي. وده كان الفيديو النهارده.